السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أقدم لكم كيفية التكرار في دردشة مدينة النخيل أكثر من 10 أسطر، وذلك عن طريق الرابط القصير سوف أضعه أسفل الفيديو. نقوم بنسخ الرابط، نقوم بفتح نافذة جديدة، paste، انتظر قليلا لفتح الموقع. نعم، هذا هو. نكتب الاسم المستعار، مثلا أركان العراقي، نختار room، مثلا room العراق العظيم. نقوم بالدخول، ننتظر قليلا لكي دخول الغرفة. نعم، هذا هو، دخلنا إلى الغرفة. الآن نقوم بفتح ملف text جديدة ونكتب 10 أسطر، مثلا نكتب رقم 1 وننزل أسطر قليلة حتى 10 و20 أو أكثر. نكتب مثلا مرحبا، نقوم بالنسخ، عفوا نقوم أولا بالتحديد الكل copy، والآن نقوم هنا باللصق paste ونضغط enter. شاهد معي أكثر من 10 أسطر تم الكتابة. إن شاء الله عجبكم الدرس، وإن شاء الله أقدم لكم فكرة وكيفية التكرار وبدون ظهور لا تتحدث سريعا بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.